الصراحة انا من les fans ديالو، وانا كنشكر على هاد انهم التفتوا القنيطره، لان شحال هادي ما داروا فيها شي مهرجان ولا حتى شي حاجة. alors كنتمنى انهم يلتفتوا حتى من ناحية البنية التحتية، يصايبوا بزاف ديال الحوايج خصهم يتقادوا. à part هاد المهرجانات خصهم يشوفوا بزاف ديال الحوايج. كان انك انت تكوني مسؤولة اشنو غديري؟ غندير الملجأ لدوك الناس اللي متشردين، وغادي نحاول ندير يعني دار الشباب لدوك الدراري اللي عندهم شي هوايات وبغى يبينها، فهمتي، انه يزيد بها القدام. لان قنيطره ولات عامرة بزاف المتشردين، وفي مدرتي كتلقاي الحماق وحتى الحيوانات حتى هما. شي رسالة للمسؤولين؟ نوضوا بالبلاد، هادشي اللي غنقول.